من آلاف السنين أجدادنا كانوا عظماء جدا، واحنا بنفتخر بيهم لحد النهاردة عشان هم علمونا كل حاجة من الصفر. بدأوا وعافروا ووصلوا للي هم عايزينه، وكانوا دايما بيهتموا قوي بفكرة ان هم يقدموا قيمة حقيقية للمجتمع. مش بيشتغلوا عشان الفلوس او مقابل شيء معين، لا، هم بيقدموا عشان يفيدوا بعض بقيمة علمية حقيقية. فكان فعلا الحاجة اللي بيقدموها قيمتها غالية قوي، رغم ان كانت المعدات ضعيفة جدا والامكانيات اقل بكتير من عندنا دلوقتي، لكنهم كانوا اشطر مننا. اول واحدة اشطر ست عظيمة هي ملكة حتشبسوت، كانت قوية محاربة وعملت ادارة لبلد باكملها، ولا اشطر CEO في شركة عالمية دلوقتي، وعملت حاجات كتير جدا مكتوبة ليها في التاريخ. وده بيعلمنا ان احنا لما نيجي نعافر في حاجة ضد المجتمع، وهي ان كانت ست مينفعش تحكم بلد، وهي عفرت كتير قوي عشان توصل للنقطة دي. اوعى تفكروا ان هي وصلت للعرش بسهولة، لا، هي تعبت كتير قوي في المجتمع الذكوري، وخاصة في العصر اللي كانت عايشة فيه، وعشان تقدر تقاوم لبست زي رجالي وعملت لحية رجالية عشان تقول لنفسها وللعالم كله ان انا قدها وهقدر اعافر وهقدر اوصل حتى لو انا ست. اعظم رجل طبيب شاطر جدا ولا اشطر ماركتنج دلوقتي، وهو ام حتب، هو اول طبيب في العالم كله كان بيعالج الناس بوصفات علاجية هو بيعملها وهو فعلا بيقدمها للناس، وبدون ما هو يعني يعمل تسويق الحاجة بتاعته كانت بتتكلم عنه. كان عنده خطة ورؤية وفريق عمل ومبيعات، وكل ده كان يندرج تحت الوصفات العلاجية اللي هو بيعملها. ودي تعتبر أول شركة دعاية في العالم. حقيقي في عظماء كتير جدا اللي هنقعد نتكلم عنهم مش هنخلص، مش هيكفي الفيديو ده نحكي كل عمل عظيم قاموا بيه أجدادنا، من نحت ومن تحنيط ومن رسم ومن ألوان ومن حاجات كتير جدا سابوها لنا ذكرى، عشان نتعلم إن المعافرة والتعب والخطة والرؤية المستقبلية كانوا بيسيبوا حاجات عشان هتقعد لآلاف السنين أصيلة قوي، بيعملوها بضمير وبمشاعر. يا ريت نتعلم ربع نكون زي أجدادنا. والنهاردة بنحتفل بافتتاح المتحف الكبير المصري، وكل سنة ومصر طيبة وحضارتها عريقة وجميلة جدا. كل سنة وانت طيبين.